كان قد طلق زوجته قبل أن يحرم بالحج وأراد أن يراجعها، هل يجوز له أن يراجع زوجته التي طلقها قبل إحرامه وهو في حال الإحرام؟ في مثل هذه الحالة يجوز له أن يراجع، لأن المراجعة لا تنشئ العقد، إنما المراجعة يعني أن يراجع الزوج زوجته إلى عصمته من طلقة أولى أو طلقة ثانية. في مثل هذه الحالة تكون المراجعة استمرارا للزواج، استمرارا للزيجة، وكان هذا مطمح النبي عليه الصلاة والسلام في قوله إنه حري أن يؤدم بينكما أن يستديم. فاستدامة العشرة هذه لا تعني النشأة للعقد، لا تعني بدء العقد، ولكنها استمرار. أما أن يعقد على زوجة فهذا لا يحل له، أن يعقد لأول مرة على زوجة فهذا لا يحل له، وهذا فارق يعني. نعم.